السلام عليكم خوتي، HTM Autosphère. خوتي، اليوم جبنا لكم l'affaire سيارة GAC 3. خوتي، ربي يبارك، سيارة ربي يبارك، هيكل تاعها ما شاء الله خوتي، جميلة جدا. خوتي، هذه راهي كي فيها محرك 1.5 la 177 chevaux وعلبة DCT، ربي يبارك، معمرة les options. نعطيكم نظرة خفيفة. عندك اللي هنا فيها toit panoramique الكبير خوتي ouvrant. عندك ندخلوا لداخل، شوف ربي يبارك بال bleu، siège noir بال cuir bleu perforé. عندك فيها la boîte cristal ما شاء الله، levier تاعها frein à main électrique، فيها cockpit، فيها كلش. اروح تشوف، نزيدو نعطيو لهم من اللور. عندك فيها climatisation arrière مستعه ما شاء الله خاوتي، ربي يبارك. وارواح نحلوا لهم la malle تاعها، يشوفوا يديروا نظره من اللور. خاوتي، ربي يبارك، هذه سيارة GAC 3 ما شاء الله. خوتي، هذه متوفرة عندنا بسعر قياسي، واصلة الميناء الجزائر، سعر imbattable. HTM Autosphère، غير l'affaire. خوتي، هذه راهي كي واصلة الميناء الجزائر ب 305 ملايين، affaire خوتي، 0 كيلومتر، 2025. شوف ثاني ليك la malle تاعها مستعة ربي يبارك، عائلية بامتياز ورياضية ثاني، عندها شكل رياضي، فيها السكون، ربي يبارك. خوتي، ما تراطيوش l'affaire. HTM Autosphère من الصين يحييكم، مقر تاعنا ولاية باتنا، تحت محلاتنا هيثم لاثاث الجوده. سلام الله عليكم.